الكافينج أو السعال مهم جدا لأنه بنظف الممرات الهوائية. وعادة السعال حتى يكون فعال يعني حتى يكون مفيد، حتى يكون effective فعال، يحدث عبر 4 مراحل. المرحلة الأولى بنسميها الإريتيشن، التهيج. المرحلة الثانية بنسميها deep inspiration اللي هو الشهيق القوي. والمرحلة الثالثة بنسميها الكومبريشن. والمرحلة الرابعة بنسميها الاكسبولجن اللي هي الطرد القسري للإفرازات. وعادة الإفرازات التنفسية تبدأ من الحنجرة وتدفع نحو الخارج بواسطة خلايا مهدبة، وينتج الجسم يوميا من 10 إلى 100 مل من المخاط. بالنسبة للمرحلة الأولى اللي هي الإريتيشن، يبدأ السعال بتحفيز الألياف الحسية في الممرات الهوائية، مما يرسل إشارات عصبية إلى مركز السعال في الدماغ. المرحلة الثانية تستجيب عضلات التنفس للمنبه العصبي بانقباضها، مما يوسع الصدر ويسهل دخول الهواء استعدادا للضغط والطرد. المرحلة الثالثة يغلق لسان المزمار ويحبس الهواء داخل الصدر، مما يولد ضغطا عاليا ضروريا لطرد الإفرازات بقوة. وعادة هناك بعض عوامل مؤثرة على تطهير الممرات والكليرنس اوف سكريشن. وهذه العوامل إذا كان عندنا ضعف من السعال، هذا يقلل من القدرة على طرد الإفرازات. وإذا كان المريض مستلقي مدة طويلة، أو صار عندنا انسداد في مجرى الهواء، أو خلل في التنسيق التنفسي، أو جفاف، كل ذلك يؤدي إلى تعطل وظيفة الأحجاب، أو يحدث عندنا تعطل في فعالية السعال. وجود أنبوب الاندوتريكال تيوب أو تريكستومي، أو عدم وجود هيوميديتي كفاية، أو حتى لما يكون عندنا أكسجين عالي جدا، كل هذه تعيق إخراج الإفرازات وتضعف فعالية السعال والأهداب. شكرا لحسن استماعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.